عار. هي كده لبست العار اما اتحجبت وربنا سترها وقربت من ربنا، جابت لك العار كده. هي كده بلا عليك كده، انت مش عاوزها وحشه ما تنفعناش. ربنا يهديك. احنا نقوله ايه بقى؟ نقوله ربنا يهديك وريحنا من امثالك اللي بهدلت مصر وجابت لمصر العار. ده اللي احنا نقدر نقوله لك. انت اكيد مش عاوزه اقولها. اتحجبت، نضفت، بقت عار عليك وعلى غيرك اللي زيك. يعني هي بقى عار عليك وعلى اللي زيك. ربنا يهديك ويهدي كل انسان ضد الحجاب، ضد العفه.